كم تستهوينا فكرة أن يكون هنالك عالم في جوف الأرض مملوء بالحياة التي ربما هي أجمل من الحياة على سطحها، وكم يجذبنا أن نسمع الحكاية عن سكان ذلك العالم، فمرة نصفهم بقوم يأجوج ومأجوج، ومرة نصفهم بأنهم كائنات فضائية تتوارى عن الأنظار، ومرة نطلق عليهم اسم الكائنات الرمادية، وحينا نسميهم بأسماء الجن. فأين الحقيقة يا ترى بين كل ذلك؟ وهل فعلا يوجد عالم في جوف الكرة الأرضية؟ وهل باطن الكوكب يكفي لضم عالم حقيقي كما يوصف ونسمع فيه شمس وسماء وأنهار وبحار وشعوب وقبائل وبوابات كأنها أبواب الجنان ومدن تزينها التماثيل؟ نبدأ معكم مع نوادر المعلومات حول قضية جوف الأرض والتي لم يسمع عنها الكثيرون. ففي واحدة من أغرب التحليلات الأيديولوجية للأرض المجوفة هو ما ورد على لسان الكاتب الأمريكي المعاصر رودني كلوف، الذي أورد أدلته على صدق النظرية بالقول أن التوراة يشير بوضوح إلى هذه الحقيقة، وأن القبائل المفقودة من بني إسرائيل توجد الآن في جوف الأرض. ويستمر كلوف بوصف هذا العالم الخفي بأن النباتات فيه مورقة بشكل كبير، وإن الفاكهة فيه تنمو بأحجام أكبر مما هي على سطح الأرض، حيث أن التفاحة الواحدة تعادل حجم كرة القدم، وحبة العنب بحجم ثمرة البرتقال. وفي وصف سكان ذلك العالم الجوفي يقول كلوف أن طولهم يتراوح بين 7 أقدام إلى 15 قدما، وهم بذلك أطول من الإنسان العادي ب3 مرات. وبالنسبة لأعمار سكان باطن الأرض قد تصل إلى 1000 سنة وربما أكثر. ويكرر كلوف حديثه عن بني إسرائيل ليؤكد اعتقاده بأن هؤلاء الأقوام هم أحفاد إحدى قبائل بني إسرائيل الذين تاهوا في الأرض من قبل، وقد استطاعوا التقدم علميا إلى درجة مقدرتهم صنع الصحون الطائرة والرجال الآليين. وختم كلامه بأنه ومن خلال فتحات في كلا القطبين الشمالي والجنوبي يمكن للمرء أن يدخل إلى القارة الواسعة في باطن الأرض، حيث يسكن عمالقة من بني إسرائيل يعتبرون أنفسهم أوصياء على كوكب الأرض، وظلوا يعملون بنشاط من أجل منعنا من تفجير الكوكب بالأسلحة النووية وفقا لكلوف. بالعودة إلى القرن ال19 لنورد ما قاله المؤلف والكاتب اللاهوتي الفرنسي ألكسندر سانتيف، والذي ألف كتابا اسمه أغارثا، لكن هذا الكتاب لم يرى النور بسبب منع السلطات الفرنسية آنذاك توزيعه، وقامت بحرق جميع نسخه. ولكن هنالك نسخة نادرة للكتاب نجت من أعين الرقابة الفرنسية الصارمة التي كانت مفروضة على مؤلفات سانتيف، ونصت مقتطفات من هذا الكتاب اللاهوتي على أن هنالك أرض مقدسة اسمها أغارثا تقع في قلب الكرة الأرضية، فيها ثروات هائلة وعجيبة، وستكون متاحة للبشرية جمعاء بعد أن تعم الديانة المسيحية، وبعد أن يلتزموا بالوصايا الإلهية لنبي الله موسى عليه السلام. حين ذلك سيستطيع البشر الوصول إلى أرض أغارثا في جوف الأرض. ويقول الكتاب أن في آسيا وتحديدا في جبال الهملايا هنالك الآلاف من الرهبان الذين يعرفون بسر الأرض المجوفة، ولكن لا يوجد فيهم شخص خائن ليفشي هذا السر العظيم. وإن البشر مهما حاولوا الحفر للوصول إلى أغارثا لن يجنوا سوى خيبة الأمل والموت، ومن دون الحكمة لن يصل أحد في يوم من الأيام إلى هذه الأرض المقدسة كما يقول سانتيف. بداية وأصل هذه الفكرة
جاءت عبر الفلك البريطاني الشهير أدموند هالي في القرن السادس عشر، ولكن الانطلاق الحقيقي وانتشارها وأخذها حيزا واقعيا في مجال الدراسة والتحليل جاء بالتزامن مع إطلاق المؤلف الفرنسي جول فيرن روايته الشهيرة رحلة إلى مركز الأرض عام 1864، حتى بات الأمر الشغل الشاغل للناس حتى أواسط القرن العشرين، خصوصا مع اهتمام النازيين وهتلر بالأمر. وانقسم الناس إلى فريقين، فريق مؤيد وفريق معارض، ولكل فريق له حججه ودلائله على صحة اعتقاده. فيتسلح أصحاب نظرية الأرض المجوفة بعدة دلائل على صحة اعتقادهم، وأول تلك الدلائل أن لقلب الأرض قوة نابذة يستحيل معها أن تبقى صلبة في الجوف، وبقية الأدلة تعتمد على شهادات أناس يقال أنهم زاروا جوف الأرض ورأوا العالم العجيب، كأمثال الأدميرال الأمريكي ريتشارد بيرد والنرويجي أولاف يانسن والأمريكي دالاس تومسون وآخرين. والأدلة الحديثة هي صور ومقاطع فيديو للكرة الأرضية تبين فجوة كبيرة في القطب الشمالي، يؤكدون بأنها المنفذ إلى ذلك العالم العجيب، ولكن ناسا والحكومة الأمريكية تخفي ذلك عن عامة الناس. في المقابل يرى الفريق المشكك بنظرية الأرض المجوفة إن الأمر مجرد خيال علمي، وقانون الجاذبية يحث الكتل الكبيرة على التماسك فيما بينها ويفند القول بتجويف الأرض، ومعلومات الزلازل تعطي تصورا كافيا عن أشكال الطبقات الأرضية. وهنالك أدلة أخرى يستدل بها المشككون ويفندون بها أن تكون الأرض مجوفة، فضلا على أن يكون فيها عالم وحضارة لكائنات عاقلة أو غير عاقلة، كما يشار إليها في الرواية الشهيرة رحلة إلى مركز الأرض. ويصفون النظريات القائلة بالأرض المجوفة بأنها مجرد علم زائف ولا يرقى لمستوى العلم الحقيقي. الخلاصة والتحليل مما تقدم ذكره من معلومات يشير بوضوح إلى أن نظرية جوف الأرض هي صنيعة صهيونية بامتياز، وتم الترويج لها بطريقة ماكرة. إن أعجبكم هذا الفيديو يرجى الاشتراك معنا في قناة شاهين أونلاين ليصلكم كل جديد ومفيد وممتع وحصري، ولا تنسوا التعليق والإعجاب إن طاب لكم. شكرا لكم.